عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 933، ونحن في كتاب المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم، وفي محور رفض المترفين الوعظ بالعدل. احنا هنتوقف في الحلقة ديت مع واحد أمير الجيش تركي اسمه باجكم التركي، وقد قتل سنة 329. وده نموذج يعني أفضل كثيرا من أبو جعفر المنصور ومن الرشيد ومن كل الناس ديت، مع أنه تركي، وأنه كان أمير الجيش، وكان يلقب أمير الأمراء، وكان عاقلا يفهم بالعربية ولا يتكلم بها، ويقول: أخاف أن أخطئ والخطأ من الرئيس قبيح. وكان يقول: إن كنت لا أحسن العلم والأدب فأحب أن لا يكون في الأرض أديب ولا عالم ولا رائس صناعة إلا في جنبتي وتحت اصطناعي. استوطن منطقة واسط، والخليفة الراضي بالله جعله أميرا عليها، مقابل أن يحمل كل سنة 800,000 دينار. يعني يدي للخليفة 800,000 دينار في السنة، وبعد أن يخرج الغلة في مؤونة 5,000 فارس يقيمون بها. وهو راجل كان شره للمال طبعا زي الجماعة اللي هم بتوعه، وكان بيخاف لأن الوقت ده كان وقت فتن، ممكن حد بقى يجي ويثور عليه، فكان بيعمل حيلة مهمة جدا في إخفاء الأموال. طبعا ما كانش في الوقت ده الأوفشورز والبنوك اللي بره وانت تهرب فلوسك والحاجات دي، فكانوا بيستعينوا بقى بطرق كثيرة جدا في إخفاء الأموال المنهوبة من الناس. وبوشكم التركي هذا كان كان مثلهم، وان كان في شويه عدل، وده هينعكس على موضوع الوعظ اللي احنا هنقوله، اللي هو كلامنا او محورنا. بيقول لك: كانت امانه كبيره فكان يدفنها في داره وفي الصحاري. كان بيخبيها في داره، طبعا هنعرف بقى كان بيخبيها ازاي فيما بعد. وفي الصحاري، طب في الصحاري ازاي؟ بيقول لك: كان ياخذ رجالا في صناديق فيقفلها عليهم، ويأخذ صناديق فيها مال ويقود هو بهم إلى الصحراء، ثم يفتح عليهم فيعاونونه في دفن المال، ثم يعيدهم إلى الصناديق فلا يدرون أي موضع حملهم فيه. واضح، يحطهم في صناديق ويروح في حتة هو عارفها، ويروح مطلعهم من الصناديق، يفحروا له، يحطوا المال، يروحوا مراجعهم في صناديق تاني، هم مش عارفين بالظبط هو الفلوس دي اتحطت فين. وكان يقول: إنما أفعل هذا لأني أخاف أن يحال بيني وبين داري. فلما قتل فجأة ضاعت كل هذه الدفائن. نصيحة بقى للجماعة اللي هم قريبين من منطقة وسط بقى، يقعدوا يطلعوا بقى ويدوروا، مش عن بترول، يدوروا على الكنوز بتاعة الأخ بوشكم التركي. اللي يهمنا هنا جاء رجل وعظ إلى بوشكم، وعظ بوشكم وتكلم له بالفارسية والعربية حتى أبكاه بكاء شديدا. قعد الأخ بوشكم يعيط ويعيط ويعيط، وراح صاحبنا ماشي. فلما ولى قال بوشكم لبعض من حضره: احمل معه 1000 درهم، اديله 1000 درهم. ادوا الفلوس للراجل اللي هو هيديها للواعظ. فبوشكم قال له: ما أظنه يقبلها، ده راجل متخرق بالعبادة، إيش يعمل بالدراهم؟ ما افتكرش إن هو هيقبل، ده راجل عمال بيوعظ وكلامه حلو ومش بتاع دنيا فما كان بأسرع من أن جاء الغلام اللي هو راح يدي الفلوس للراجل، جه بسرعة فارغ اليد. فقال بوشكم: أعطيته إياها؟ قال: نعم. وخدها؟ قال له: قال بوشكم كلمة حلوة أوي، قال: كلنا صيادون ولكن الشباك تختلف.
احنا كلنا صيادين. انا بصيد المال، باخد المال بالقوة، وهو ده باخد المال بالوعظ. احنا كلنا صيادين زي بعض، لكن الشبكة دي غير الشبكة دي. خرج بشكم يتصيد يوما، فلقي قوما من الأكراد ما يسير في قافلة، فشرها إلى أموالهم، فقصدهم في عدد يسير من غلمانه مستهينا بأمرهم، فهربوا من بين يديه وتفرقوا. فدار غلام منهم، من الجماعة الأكراد دول، من خلفه فطعنه بالرمح وهو لا يعرفه فقتله. اتقتل كده ايه مرة واحدة. راح الراجل طالع ماشي في الصحراء، فليه شوية ناس أكراد معهم قافلة، وقال لك ايه نهجم عليه وناخد فلوسه. هم مش عارفين هو مين، فانتهى الأمر بأنه قتل. وطبعا قتل، ضاعت الأموال اللي هو دفنها في الصحراء. الخليفة المتقي لما عرف ان ده اتقتل، فعارف طبعا الأموال اللي هو يعني دفنها في الصحراء لا سبيل إلى الوصول إليها، فقال لك يبقى إيه، نبتدي نهد بيته أو قصره ونشوف هو عندي فيه. ركب المتقي إلى داره اللي هو الخليفة المتقي، فنزلها ونقل ما كان فيها وحفر أساساتها، فحصل به من ماله ما يزيد عن 2000 عينا، يعني 2000 يعني 2 مليون دينار، وورق يعني فضة. وبعدين قال للجماعة اللي هم عاملين بيهدوا، قالوا خذوا التراب أجرتكم، خذوا التراب ده الأجرة بتاعتكم. فأبوا، فأعطوا 2000 درهم. وبين هو خد هو بالخليفة التراب وأمر بغسل التراب، فخرج منه 36,000 درهم. طبعا يعني غير بقى الأموال، الرقيق، الجواهر، الكساء والمراكب والأواني والرقيق والخف والحافر، يعني اللي هي الحيوانات يعني، والسلاح. وبعد ده غير بقى ما نهب وتلف أو وتلف. وبعدين ظهر بقى مال تاني في دار البيت المال بتاعه، منها 16 قنقم ذهب، يحمل القمقم في الداق، يحمل القمقم في الداق لثقله، يعني قمقم كبير أوي من الذهب. ده دي كلها تركة الأخ بوشكم، اللي كان راجل عادل، يعني كان هو فيه شوية عدل، بدين هو لم يقتل الرجل اللي هو قاعد يعظ فيه. أهلا وسهلا بكم حبايبي، نرجوكم لحظات قرآنية في قناة أهل القرآن وموقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.